السلام عليكم. الهدف ديالنا في هاد ليكزارسيس هذا هو نديفلوبيو هاد الانترفاس هاد الانترفاس. بمعنى يكون عندنا واحد الكومبو، واحد ليست ديرولونت، بمعنى كومبو بوكس. شنو فيه؟ واحد العدد ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون. ابخي كيف غنكليكي على البوطون شو، شنو غيافيشي ليه؟ غيافيشي ليه في هاد لابيل هادي، في هاد ليتيكيت هادي، ليليمون اللي حنا زلناه، يعني اللونغاج اللي هو شوازي. يعني غنشوفو هنايا كيفاش انه نقدو نستعملو هاد الكومبوزون اللي هو جي كومبو بوكس، كيفاش نستعملوه، كيفاش نعمروه دي دوني، اي كيفاش نريكوبيرو منه شي انفورماسيون. دونك لانفورماسيون بمعنى ليليمون لي سيليكسيوني، كيفاش نقدو نريكوبيريو شي اليمون سيليكسيوني ابارتير من ليست ديرولونت ولا من كومبو ديالنا. وفي نفس الوقت غنتعلمو كيفاش اننا نديبلاسيو دي كومبوزون في البانو ديالنا بدون استعمال لي لايوت ديال جافا، بدون استعمال لي لايوت. يعني نديبلاسي، نبغي نقول له حط لي هاد الكومبو، انا نانديكي بلي كوردوني باكس و ايكغيك، نحدد له لون بلاسمون فين بغيت نحط هاد الكومبو بوكس. يعني نعطيه اكس ديالو ونعطيه ايكغيك ديالو. يعني كل كومبوزون هنا نقد نديبلاسيه في لا فونيتر بلا ما نستعمل لي ديبلاسمون ليبر، بدون استعمال لي لايوت. يلاه نستعمل لا بوزيسيون فين بغيت نحط الكومبوزون ديالي. دونك غنشوفو كيفاش نبروغراميو البوطون، غنشوفو كيفاش نقدو الكومبو بوكس ديالنا، نتعاملوا مع هاد الكومبو بوكس ديالنا، كيفاش ناليمونطيوه بلي دوني، كيفاش نعمروه، وفي نفس الوقت كيفاش نريكوبيريو ليليمون لي سيليكسيوني في كومبو بوكس ديالنا. اي الحاجه واحده اخرى اللي غنشوفو هي كيفاش اننا نديبلاسيو دي كومبوزون في لا فونيتر ديالنا بطريقه ليبر، يعني باستعمال لي بوزيسيون، نحددو لا بوزيسيون ديال كل اليمون. نتوكلو على الله. دونك هنا نكريي نيو كلاس، نسميها سوين، نسميها كومبو بوكس. نديرو نكوشيو المين ديالنا، نحاول نكريي شي كونستركتور لهاد لا كلاس هادي. دونك غندير رولفي، نكليك على اونطري. à l'intérieur ديال المين غندير ابل لهاد الكونستركتور هذا à l'intérieur ديال المين، بمعنى غندير هنا مباشرة. هذا راه كونستركتور، يعني ميمكنليش نعيط له هكا بالسمية د لا ميثود نحلقها باش نشد. باش نعيط للكونستركتور خصني لابد نريزيرفي نيو كونترول في انش. يعني هكا ممكن نيو مانيب، حيت هادي راها اون كلاس وهذا راه كونستركتور في قلب لا كلاس. حنا درنا لابيل دهاد الكونستركتور ولكن عن طريق لي زوبجي انونيم، بمعنى ما درناش هنايا هكا تي ايغال نيو. علاش؟ ما عنديش هدف انني نريكوبيري بوانتور على لوبجي اللي تكريا. انا الهدف ديالي هو نكري لوبجي وصافي، هادو كيتسماو دي زوبجي انونيم. دونك هنا نيو مانيب كومبو بوكس، يعني لوبجي راه كريي مي ما عنديش لا ريفيرونس على لوبجي اللي تكريا. غنحاولو نكرييو جي فريم ديالنا، لا فونيتر ديالنا جي فريم اف ايغال نيو جي فريم. دونك نحاولو سميتها كومبو بوكس اكزامبل، كومبو بوكس تيتر ديالها هو كومبو بوكس اكزامبل. غنحاولو نكرييو كومبو بوكس ديالنا، نديرو جي كومبو بوكس، جي كومبو بوكس نسميه
CB égale new J combo box. إلا ما حددناش هنا التيب ديال لي زيليمون تيكون باغ ديفو دي شين كاركتير، حيت هي كلاس كومبليت، يعني ممكن ندير هنايا بيكتشر ولا ندير هنايا دات ولا ندير شنو ما درت، مي الا ما درناش حددناش التيب تيكون باغ ديفو حنا عندنا كومبو ديال لي شين كاركتير. دوك هنايا في هاد البلاصه هادي في لي بارامتر ديالو هاد الكومبو خصني نعطيه لا ليست ديال لي زيليمون ديالو، لا ليست ديال لي زيليمون ديالو سو فورم، نقد ندوزوهم سو فورم ديال فيكتور، يعني نقد نكريي فيكتور، نقد نكريي تا طابلو. غنحاولو نكريي طابلو string طابلو نسميه لي لونغاج ايغال نيو ايغال، غنعطيوه لي فالور مباشرة بحال لاكولات ديالنا ونعطيوه لي فالور ديالنا. دونك سي فيرغول سي بلس بلس فيرغول سي شارب فيرغول جافا فيرغول PHP. دونك كرينا طابلو وعطيناه دي فالور انيسيال ديالو، بمعنى لونغاج دو 0 هو سي، لونغاج دو 1 هو سي بلس بلس، وهاد الكومبو بوكس ديالنا غناليمونطيوه ابارتير من هاد لي دوني اللي عندنا في الطابلو ديالنا. هكا لونغاج غنحاولو انه نديبلاسيو ناجوتيو هاد الكومبو
دونك لابد اننا نحدو البوطون شكون هي لا كلاس اللي غتكلف باش بلا جيستيون ديال ليفينمون ديالو. بمعنى ملي غنقولو ل بي بوان اد اكسيون ليستنر خاصنا نحدد له شكون اوبجي دو تيب اون كلاس كي امبليمونت اكسيون ليستنر. اجي نشوفو شكون هي لا كلاس اللي عندنا كتامبليمونتي اكسيون ليستنر. هي مانيبيولاسيون كومبو بوكس اللي كتامبليمونتي، يعني هي لا كلاس اللي حنا فيها، هي لوبجي كورون. ملي كنهضروا على لوبجي كورون كنديروا له 10. بمعنى تنقولوا له انه لا ميثود اكسيون بيرفورمد راها معاك في نفس البلاصه، ها هي معاك في نفس لا كلاس فين حنايا. ملي كنديروا 10 كنقولوا له بلي لا فونكسيون اللي غتعيط لها اكسيون بيرفورمد راها معاك في نفس لا كلاس اللي حنا فيها. نحاولوا نيكزيكوتيو. شوف ها هو هنا ميساج، هنا عطاني ميساج. دونك في هذه المرحله هذه ها كنكليكي اشاك فوا نكليكي يعطيني ميساج مزيان، اشاك فوا نكليكي يعطيني ميساج. الهدف ديالنا هو اننا ماشي يعطيني ميساج، الهدف ديالنا هو نريكوبيري لا فالور. الهدف ديالنا هو انه اون فوا نكليكي على هذه هاد لا فالور اللي عندي هنا يعطيها لي، يعني ليليمون لي سيليكسيوني يعطيني لا فالور ديالو. غنبداو المرحله الاولى هي غنقول له منين نريكوبيري لا فالور ابارتير من هاد الكومبو بوكس. مي انا هنا ما عنديش لاكسي للسي بي، غنقول له السي بي ما يعرفوش، السي بي ما كاينش. علاش؟ لانه السي بي مديكلاري ا لانتيريور هنا فاريابل لوكال. دونك هنا باش يولي هاد السي بي هذا نخدم به في ميثود وحده اخرى خصني نديكلاريه جلوبال باش يكون فيزيبل حتى نمشي لومبلاسمون وحده اخرى. دونك هنا السي بي هذا هو هنا هاد السي بي ديكلاريناه جلوبال، صافو دير الا مشيت دابا لهنا غنقول له سي بي بوين يعرف عطاني لي فونكسيون اللي كاينين في السي بي. علاش؟ لانه السي بي ما بقاش مديكلاري ا لانتيريور ديال هاد الكونستركتور ولا مديكلاري جلوبال، بمعنى انه اكسيسيبل يعني نقد نخدمو في اي ميثود من لي ميثود اللي عندي في لاكلاس ديالي، في اي ميثود من لي ميثود اللي عندي. يعني نقد نعين نخدمو هنا نقد نخدمو هنايا حيت هو مديكلاري ا ليكستيريور ديال لا ميثود ديالي. دونك هنا نحاولو نجربو سيستم بوين اوت، نديرو بعدا هي سيسو هكا، ونقولو له سي بي بوين جيت. ديما باش نريكوبيري ديما تكون عن طريق لي سيترز. هنا عندنا كتبان عندنا فونكسيون عندنا جيت سيليكتد ايتم، يعني ايتم بمعنى ليليمون. نجربو جيت سيليكتد ايتم، هنا ندير الام ايغال بلس، مبقاش عندنا واحد لانتيغي بهاد لافيشاج هادي. اكزيكوت، قلنا له عطينا ليليمون لي سيليكسيوني، نسيليكسيوني شي حاجه شيب. دوكا هو عطاني الم سي شارب، يعني اون فوا دابا نكليكي نسيليكسيوني جافا شاو ها هو عطاني الم جافا، كليكي بي اش بي شاو ها هو عطاني الم بي اش بي. واخا دونك دابا في هاد المرحله هادي خاصني خاصني ماشي نافيشي في الكونسول، خاصني هذيك لا فالور نافيشيها في هاد اللابيل. دونك هذيك اللابيل نشوفو شنو سميتها ال1، سميتها ال1. غنشوف ال1 بوين باش نعطيها باش نقول له سيت تكست ال1 بوين سيت تكست. غندوز هنا ال1 بوين سيت تكست ما عرفش ال1 نهائيا، ال1 بوين ما كيعطيني حتى شي حاجه. علاش؟ لانه ال1 فاريابل لوكال هنا مديكلاري ا لانتيريور. فين هو ال1 ها هو هاد الفاريابل هذا ولا هاد لوبجي هذا غنحاولو نديكلاريوه جلوبالمون الفوق باش يكون يمكن لي نخدمو كاع في لي ميثود ديالي. دونك هنا غنرجع ال1 ونجرب بوين. دونك دابا عاد ممكن نقول له سيت تكست ونعطيه شنو هو التكست اللي غنعطيوه، هو سي بي بوين جيت سيليكتد ايتم هكا، ونكوليها هنا ونحاولو. مي عطاني هنايا حيت هاد سيليكتد ايتم كتعطينا اوبجيكت. دونك حنا جوج حاجات، يا اما غنديرو له بلس شين فيد
ولا نقدو نديرولو انها راها شاند كاركتير، نقدو نقولولو سترينغ هكا. دونك قلنا له انه هاد ليليمون لايتم اللي عندنا في لا ليست ديالنا هو عباره على اون شاند كاركتير. نحاولو نيكزيكوتيو. دونك كليكي على جافا شاو، دوك ها هو عطاني جافا. كنتمنى يكون الشرح ديال هاد ليكزارسيس كان واضح. ما تنساوش اللي عنده شي اقتراحات ولا عنده شي تساؤلات ولا اي حاجه فيما يخص جافا يطرحها لنا في لي كومونتير. واخا تكون اون بارتي ديال الكود ما عرفش يصوبها، دي زيكزارسيس ما عرفش يصوبهم، يقدر يطرحهم لنا في لي كومونتير، وفي اقرب فرصه نحاولوا نعاونوكم ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم.